سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوتي للجميع بالسعادة في الدنيا والآخرة، اللهم أمين يا رب العالمين. دقائق سريعة سنشاهد إن شاء الله منظر رائع، 12 دقيقة تقريبا هنرسم فيهم المنظر اللي معانا ده، بيت أو جزء من بيت وبرجولة سريعة أو تكييبة سريعة، تكييبة عنب سريعة. نشوف مع بعضنا اختيار ألوان المنظر وتقنية وضع الألوان وكيفية دمج الألوان. نتابع مع بعض. الأول بنحدد مساحات العناصر بالخطوط، وبعد كده نبدأ في حشو الألوان جزء بجزء. الآن نبدأ بحشو مساحة السماء بلون مناسب زي ما احنا شايفين، وهندي الجزئية النص الأعلى من السماء و... والجزء الأسفل من السماء بنفس اللون أو بلون يعني موف شوية. أما الجزء الوسطاني في السماء ادينا باللون الأبيض هكذا كي يظل مضيء، وهنبدأ في دمج اللون الأعلى مع الأبيض وأيضا اللون الأسفل مع الأبيض، فهيدينا تدريجة السماء وألوان السماء الرائعة البسيطة دي. اللون الموف الرصاصي هكذا من تحت، اللي هو الغيامة والعقار الخفيف اللي بيكون في السماء من تحت هكذا، ونبدأ ندمجه في الثلاث درجات اللي احنا وضعناها. والآن حددنا مساحة أو خط الأفق بالنسبة للمية، مياه البحر، وجزء خفيف سريع كده بعيد. هكذا كانت مساحة المية بمنتهى السهولة والسرعة. وبعد ذلك نبدأ في وضع الشاطئ، ولكن بعد ما نحدد النباتات اللي هتتعامل هنا والزرع اللي هيكون قدام البيت. والحتة اللي على اليمين دي الحتة العالية مع نزلة النباتات والأشجار والزروع بشكل رائع. وبعد كده هندي لون الأرضية والرملة أيضا بشكل سريع جدا. تابع معايا المنظر كله، منظر بسيط وسهل مش معقد، والعناصر بنضعها بشكل سهل وسريع زي ما شفنا ولسه هنشوف. تابعوا معي. شاهد كيفية دمج الألوان. بنضع اللون الداكن أو اللون الغامق، ونبدأ باللون الفاتح في الأطراف وبندمجه مع اللون الغامق. وضعنا اللون الغامق هكذا، وبلون فاتح لون زيتي أخضر واخد للبنية شوية. وبندي مساحات النباتات اللي هتكون قدام البيت على الرملة. طبعا لسه ما وضعناش لون الرملة، سايبين أماكن الرملة بيضة على اللون الأبيض. هندي الرملة حالا لون غامق للرملة، اللون الكشميري، واللون الأصفر الجملي اللي هندي بهم درجات هذا اللون الأصفر الجملي أهو، درجات الرملة بأضوائها وظلالها مع تحديدة المياه اللي احنا رسمناها في البداية. أما الرملة باللون البني، وهنحدد جسر الظل بين المية أو المياه والرملة زي ما شفنا، والأجزاء المرتفعة في الرملة باللون الغامق البني أهو. نبدأ ندمج اللون. معانا ثلاث ألوان، الكشميري والجملي والبني. وضعنا ملامح الرملة بشكل سريع جدا زي ما وضعنا السماء والمياه. والآن النباتات هنديلها الإضاءة بتاعتها اللون الأخضر الفاتح في الأطراف هكذا. نقترب بالكاميرا جدا ونشوف
ضربات الفرشة باللون الأخضر الفاتح، وإحنا بندمجه مع اللون هكذا. هكذا اقتربنا بالكاميرا، وهذا اللون الفاتح المضيء، وبندمجه مع اللون اللي احنا وضعناه في البداية. يعني كذا درجة، الدرجة الغامقة خالص، وبعد كده الدرجة الوسيطة، والآن بندي أعلى ضوء، الضوء الأوفر العالي خالص، لننتهي من النباتات البعيدة. ونفس الكلام في النباتات القريبة، اقتربنا أيضا أهو، ضربات خفيفة بألوان متقاربة ودرجات من اللون الأخضر. بنحدد المساحات والأغصان بالإضاءة زي ما احنا شايفين، بكل كتلة لوحدها بتاخد طرفها الأعلى باللون الفاتح. والسلم تعديلة سريعة كده في السلم هكذا، ونبدأ ندي السلم القوائم، الأجزاء القائمة والمسطحات القائمة في السلم بلون رصاصي غامق. أما المسطحات النائمة هنسيبها باللون الفاتح زي ما هي، فقط هندي بس ظلال عليها، هنشوف في الآخر. ولكن بعد ما ندي بقية الدرجات، ونلون السور نفسه من الناحية اللي اليمينة دي للناحية المظللة، هنبدأ ندي ظل على الدرجات دي. الأول ندي لون للسور، لون مظلل أيضا هكذا، وبعد كده بندي الظلال على الدرجات اهي، ظلال السور نفسه المثلثية الظلية بلون مناسب للون الفاتح اللي هو لون الدرجة نفسها والمسطحات. كل درجة يعني خدنا الظل هكذا، وبعد كده ندي ظلال أيضا، ظلال الأوراق اللي لسه هنرسمها. لسه هنرسم تكعيبة اللي عليها النباتات من فوق، مشكلة ظلال على الأرض، وطبعا في أوراق هتقع على البلاط ده، دي ظلال الأوراق دي هنشوفها الآخر بشكل رائع وواقعي وسريع. طبعا جسور الظل الفاصلة بين كل درجة والتانية وبين الأشياء وبعضها دي بتعمل تباين رائع. كما تعودنا دائما، جسور الظل مهمة جدا، وهي بتكون يعني واخدة أعلى ظل على الإطلاق. وأعلى ظل مش بالضرورة يكون أسود، ولكن ظل بدرجة مناسبة للعناصر اللي احنا شغالين فيها وألوانها. والآن تعالوا نرسم الأعمدة اللي هتشيل خشب البراجولا أو التكعيبة اللي معانا النهاردة. تابعوا معايا. وده لون التكعيبة أو لون الخشب المبدئي، واللون ده لسه هنحدد مجسم الخشب ده بلون أغمق شوية، لون بني أغمق شوية، هيحدد مجسم العرق أو الشيالة أو الشجرة اللي احنا وضعناها الأولانية دي. هذا اللون الغامق واللون البني هكذا عملنا المجسم. ولكن مجسم اللوح اللي على اليمين هيكون باللون الفاتح، لأنه في مواجهة الضوء عملنا الظل من تحت. أما بالنسبة للوح أو العرق الخشب أو الشيالة الخشب اللي على الشمال، عملنا المجسم مظلل من الناحية اليمين. لاحظوا المسألة دي مهمة جدا. وضع الأضواء كلها من ناحية واحدة والظلال كلها من ناحية واحدة. ودي الأخشاب الصغيرة اللي هي محطوطة بالعرض، ننتهي منها علشان بعد كده نبدأ في رسم الفروع، فرع النباتات المتسلقة. وبعد كده نبدأ في وضع الأوراق بشكل سهل جدا بلون زيتي غامق، وبعد كده لون أخضر فاتح. لون زيتي الغامق اللي هو الظلال، وبالأخضر الفاتح بنضرب بعض الضربات وكأنها الإضاءة، وكأنها معرضة للضوء. هذا الفروع اهي، فروع اللي طالعة من الجنب
وتطلع متسلقة على التكعيبة بتاعتنا. هكذا الفروع. وبعد كده ندي الأوراق بشكل سريع. تابعوا معايا ولاحظوا كيفية وضع هذه الأوراق هكذا باللون الغامق اهو. وحالا هنضرب على الألوان الغامقة دي بألوان فاتحة، أخضر فاتح، فهتبدو واقعية جدا. هكذا باللون الأخضر الفاتح. وبناخد من اللون الغامق نفسه بيختلط بالفرشة مع الأخضر الفاتح، فيديك درجات مختلفة ودرجات كتيرة جدا من درجات الأخضر. ولكن بنبدأ من الأطراف باللون الفاتح، وبنرجع ندخل على الضربات اللي هي ضربناها في الأول باللون الغامق هكذا. والآن تعالوا نضع بعض الظلال على الأعمدة هكذا، وظلال مناسبة كما قلنا. يعني كل لون من العناصر بياخد ظلاله من نفس لونه ومناسبة أيضا لونه. طبعا العمود أبيض، فالظلال بتكون يعني رصاصي، مجرد رصاصي. حتى أعلى ظل بيكون رصاصي. نبدأ نفتح واحدة واحدة كلما اتجهنا ناحية الضوء ناحية الشمال. العمود التاني نفس الكلام. وبناخد أعلى ظل في الأماكن العميقة والفواصل بين الأشياء وبعضها. والبراجولة بناخد بعض الإضاءات من بين الأوراق هكذا، إضاءة مناسبة للون الأخشاب، إضاءة باللون الجملي الفاتح الرائع مع البني. فبيحصل طبعا ظلال الأعمدة على السور، سور البيت، وبعض النباتات وراء السور، وبعض النباتات اللي هي لفة على الأعمدة، متسلقة على الأعمدة أيضا، هنشوفها الآن إن شاء الله. لنختم بها رحلتنا السريعة 12 دقيقة. يا رب نكون استمتعنا في هذه الدقائق واستفدنا. وما تنسوش الإعجاب في نهاية الفيلم كي ينتشر الخير على يديكم، وكي ينجح هذا الفيديو، ودعما لنا كي نستمر. وفي الختام أدعو الله للجميع بالتوفيق والنجاح وسعادة الدنيا والآخرة. وعلى أمل لقاء بكم ومنظر جديد وأجواء جديدة وملامح جديدة ومعلومات جديدة في عالم الرسم والفن التشكيلي. لكم مني أطيب المنى وأسمى الدعوات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.